شرطة مدام. عندنا cadavre نتاع راجل عمره تقريبا 50 سنة. مانيش مصدقة. كيما قلت لك، l'interrogatoire انت تتحكم فيه. راضي بروحك باش تموت وحدك في الحبس. عندنا هذا التفتيش. خليني نروح. قضية ولا قضية، ميت ولا ميت. ما عاد حد يثيق في حد عاد. كلها الرفاهة مجرمة وليت. حبيت نقول لك اللي تعديت عليه ماهوش سهل. راك تحس في روحك فاتت في الظلام. أما كل شيء يتعدى. خايف لا تكسر وتهرب اللي ماهوش حاسب شيء. سهل باش تكره، أما باش تقتل حاجة أخرى.